عاجل. مديرية العامة لتربية واسط تعلن نتائج امتحانات السادسة ابتدائي الدور الثاني لعام الدراسي 2022-2023. يعني بيوم الابتدائية كملوا نشروا نتائجهم مال محافظة واسط. كل ما عليك شلون تطلع النتيجة؟ كل ما عليك فقط تدخل على هذا الرابط اللي حدد لك اياه. هذا ورا ما تدخل عليه، دخلت عليه، راح يدخلك هيج قبل الرقم الامتحاني اللي ينطونك اياه بالهاي مالتك تاخذه وياك، بس تدخله هنا. هو ارقام فقط متكون من 11 رقم، تدخله، تنطي بحث، راح تطلع لك النتيجة مال اي شخص رقم امتحاني عندك. مثل ما تشوفون، الرابط راح اخلي لكم اياه اسفل الفيديو.